اللغة العربية باقية وستتمدد في أشكالها. الآن معنا تلميذ تركي، أنا يعني عم بعلمه العربي. يا والله ما هي يعني. يلا، 1 2 3. دي بسيطة لا تستبسطهاش. بسيطة سبسطهاش. بسيطة لا تستبسطهاش. Bak bak bak. بسيطة. Kolay kolay, çok kolay. بسيطة. بسيطة. لا تستبسطهاش. لا تستبسطهاش. Yine söyle. بسيطة. بسيطة. لا تستبسطهاش. Yok ya, بسيطة. بسيطة. لا تستبسطهاش. لا تستبسطهاش. والله sen aslan. أشرف شريفي. أشرف شرفي. Burada bak. Biz daha شرف. أشرف شرفي. اشتري شرشف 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 شريفة طلع شرشف شريفة. شرف شرف شرف. اصلا بنا. على فكرة هون بتركيا كلهم حلوين، طلوا طلوا يعني، طلعوا على الوجه الحسن بيشبه مهند، لا وبيعطي شوي هيك رجولية ليحيى. طلع طلع على الانف الحلو، على هالتم، هذا تمه تمه اهم شيء، انفه وعينيه، كله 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 حلو، كله كله يا جماعة. الشعب التركي ما احلاه. ايش بدنا نسوي؟ ما طلع طلع ما احلى، طلع يا الله دخيل، طلع على ظفيره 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 ظفيره، طلع على صبيع اجري. يخرب بيت سنتكن يا تركي. لابس كنزة باتمان بنتين. لا اللي بيقهرني طلعنا على تركيا على اساس لنشوف وجه حسن، قام شفنا هالوجه. اللهم صل على النبي. عين ما تطرقوه، العين ما بتطرقوه، مستحيل تطرقوه، ما في شي تطرقوا عليه. استنونا بالحلقة القادمة مع تركي جديد. Bye. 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 مع السلامة دي. مع السلامة.